السابقه ديال لانيفرسير. دابا هنا غادي نوجد بطبوط صغير. هانتوما معايا المقادير ديالو. عندي جبانه ديال الفوز مع جبانه ديال الحرش، معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، معلقه ديال الملح ومعلقه ديال الزيت. تقدروا ديروا الزيت البلديه ولا زيت الروميه اللي بغيتو، وغادي نجمعوا بالماء. هانتوما معايا صافي. هنا كنخلط وغادي نخلط بالماء. الماء يكون دافي. صافي كنعجن عادي، عجين عادي، راه كلشي كيعرف يدير بطبوط. صافي كنعجنوا العجينه بحال هكا. هانتوما كتشوفوا دابا العجينه خفافت، دلكات مزيان وما كتلصقش في يدي مع انها خفيفه. صافي نخليوها ترتاح واحد ربع ساعه شويه ترتاح، وغندلكوا هذيك الساعه نقطعوها على شكل بيضات صغار. وهانتوما معايا ها هو البطبوط ديالنا دابا ملي خمر. دابا غادي نبدا نطيبو. انا ديجا بديت كنطيب شي وحدين، ها هما طابو كيجيو خفاف. شفتوهم؟ انا نحل لكم شي وحده. هانتوما شي كيجي مهوي من الداخل وخفيف. تبعوا الطريقه اللي قلت لكم. صافي وهادو دابا غادي نديرهم حتى هما يطيبوا. هانتوما معايا صافي. هما البيضات ديالنا دابا بداو كيطيبوا. نستنى عليهم يطيبوا. مره كنقلبهم باش ما يتحرقوش ليا. صافي هادي دابا صافي طابت. هانتوما ها هو دابا البطبوط ديالنا. شوفوا خفيف ها وخاوي من الداخل. دابا غنديرو في الزيبلوك، غنديرو في الكونجيلاتور حتى هو حتى نهار لانيفرسير. غادي نعمرو ديك الساعه نوريكم واش اللي غندير فيه. هانتوما البنات هنا صيبت لي مادلين. راه لا غوسيت كاينه في القناه ديالنا. بغيت نوريكم واحد الفكره جديده غنديرها ليهم. دابا غنديرهم في المول وندخلهم للفران. انا ديجا طيبت شي وحدين وغنوريكم شنو غندير بهم. وانا نخلي لكم الرابط ديالو في اسفل الفيديو باش اللي بغات تصيبهم ولا شي حاجه. راه هذوك المقادير راه كيخرجوا لينا 24 حبه. المقادير ديال 2 بيضات. عشان الوليدات كيبغيوهم وقلت ندير بهم واحد الشكل جديد. صافي غندخلوهم دابا الفران شاعل من التحت على درجه 150. ما كنخليهمش بزاف دغيا كيطيبوا، كيبقاوش بزاف في الفران. تقريبا 15 دقيقه الماكسيموم على حسب ثاني الفران ديالك. عاد كنشعلوا لهم من الفوق. صافي كندير لهم هكا باش منهم داك الهواء وندخلهم الفران. ها هما لي مادلين ديالنا ملي خرجتهم من الفران. صافي غديروا لهم ديك الطريقه اللي قلت لكم قبيله. راه كيجيو غزالين وكيجيو فنين ورطبين. نتوما هنايا كناخذوا مادلينا كندهنوها بالشوكولات، كندهنها بيديا كما كتشوفوا. كان عندي سمارتيس درتو حتى ولا بحال هكا. نتوما كتشوفوا كندردروا عليها صافي ونحطوها بلا ما نديروا لها الشوكولات كامل. هانتوما الشوكولات كنبقى ندهن.
تقدروا ديروا بالشيته، انا هكا كيجيني ساهل دغيا كنسالي صافي. ها هي غير كفكره وصافي. وانتم معايا منين نسالي كلشي. صافي ها هما لي مادلين ديالنا. دابا دايره لهم لا ديكوراسيون ديالهم، شويه زينتو بالسليس مارتيش وشويه زينتو بالشوكولا البيضاء. هذه هي الفكره. صافي تنديرهم في البلاطو ديالهم. هانتوما البنات هنا عاوتاني غادي نصيب دي ميني بيتزا. انا جا شاركت معكم العجينه ديال البيتزا ديالي، ولكن غنقولها لكم بعجاله. عندي هنايا زلافه ديال دقيق الفورس مع زلافه ديال دقيق الفينو، معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه دابا بارد الحال، الملح على حسب الذوق، 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون وشويه ديال الزعتر مجفف، وغادي نجمع بالماء عادي وانتم غتشوفوا معايا. صافي هنا غادي نجمع العجينه كي قلت لكم بالماء دافي. العجينه خصها تكون شويه مرخوفه ما تكونش قاصحه باش كتجي البيتزا رطبه بزاف. صافي هي العجينه ديالنا دابا دلكات، خليوها ترتاح واحد شويه ونقطعوها ونخليوها تخمر ديك الساعه. ها هي البيتزا ديالنا، خرجوا منها الهواء صافي نقسموها باش ندلكوها. نقسمها على 4. هاهي قسمنا على 4. صافي غنغطيوها وغادي ناخذ وحده. انا كنرش بشويه الفينو والفورس نخلطهم، كنغلب الفينو بزاف. صافي دابا غندلكوها ان شاء الله ونقطعوها نتوما معايا. صافي هنا السمك كيبقى لكم الاختيار، انا درتها متوسطه شويه. عندي لاطه هنايا دايره فيها شويه الفينو، وحده وحده وحده. هذه غنشبعها ونخليها ترتاح حتى هي واحد شويه. صافي ونبقى بحال هكا حتى نسالي العجينه ديالي. هانتوما هنايا لي ميني بيتزا ديالنا خمروا، وغنحتاج في الحشوه انا غندير حشوه عاديه. عندي هنايا لاصوص طوماط اللي شريتها، هذه ما صيبتهاش، فرماج احمر محكوك، خلط ديال فلفله حمراء وخضراء، زيتون كحل، شويه ديال الشامبينيون فري. ولكن كان عندكم شامبينيون معلب تقدروا ديروا اي حاجه، تقدروا ديروها اللي عندكم. انا كي قلت لكم انا درت هادشي اللي متوفر عندي في الدار. صافي كناخذوا كنديروا معلقه ديال المطيشه، انا هنا راه ما دهنتهاش، رشيت لها شويه ديال الفينو هو اللي درت ليها. ندير لها بحال هكا. كنعرف كلشي كيعرف يدير بيتزا، انا كنوريكم غير الافكار، ما تحتاجوش انكم تكلفوا راسكم بزاف باش ديروا شي انيفرسير. كنديروا شويه الفرماج. هذا فرماج حمر ولا ديروا فرماج ديال البيتزا، من الفوق غندير موتزاريلا.
شويه ندير عليها شويه الفلفله شويه وغندير لهم الطون، ولكن ماشي دابا، حتى نبغي نقدمهم عاد ندير لهم الطون. شامبينيون زيت الزيتون شويه ديال الزعتر، ندخلوهم الفران. الفران يكون ديجا شاعل من قبل، يكون سخون مزيان، كنخليوهمش بزاف غير شويه صافي وكنخرجوهم.